السلام عليكم المشاهدين ديالنا، تحية طيبة لخوتي وخواتاتي داخل وخارج ارض الوطن. ما تنساونيش الا جات على خاطركم بواحد ال like وتعليق وبارطاجيو الفيديو مع احبابكم الاصدقاء ديالكم، فضلا وليس امرا. كما شفتوا من خلال العنوان وال miniature نتاع الفيديو، غادي نتكلموا على محبوبه، عائلة محبوبه وعائلة رشيده، النساب العزاز. رشيده والاخ ديالها حافظ، هاد المهزلة اللي وصلوا لها الناس نتاع رشيده، يعني النساب نتاع عائلة رشيده. اختي رشيده، بغيت غير نفهم واش عندك شي ضمير؟ اختي رشيده، الله يرحم لك الوالدين والله يرحم الاب ديالك، واش عندك شي ضمير باش تخلي الناس ديالك يتحدثوا ويهضروا ويديروا فيديو لهاد المستوى؟ طحتوا لهاد المستوى، طحتوا. راه صراحة راه التعابير ولا الكلمات، راه اللسان كيعجز باش يهضر لهاداك الشيء اللي وصلتوا لها الاخوان ديالنا العزاز ديالنا. الله يرحمكم الوالدين. واش اختي رشيده عطاك الخاطر ديالك وعطاتك النفس ديالك باش تخلي الناس ديالك والزوج ديالك والوايسك والزوجات نتاع الوايسك وعجوزتك؟ امي الحليمه، راني جاياتك بواحد الكلام اللي هو سمحي لي، انا ما نقدرش نهضر في الامهات، ولكن سمحي لي، راه حشومه وعيب تخلي وليداتك يهضروا، يعني كيدخلوا بشرك الله. هذا راه شرك الله، راه حشومه، يعني راكو طيحتوا ال niveau، راكو طيحتوا ال niveau. واش تهضروا تقولوا السيد حي وتقتلوه؟ راه عيب وحشومه عليكم. ديروا صدقه، يعني وقيلا غير شيو ديروا جنازه، راه عيب وحشومه عليكم. ما تشوفوا ما تلوموش الناس اللي راهم يهضروا فيكم، يعني نتوما راكو تخليو الناس فاش يهضروا، نتوما راكو تخليو الناس فاش يهضروا. اختي رشيده الريفية، وانا على الشيطان صاحبتي، واش تخلي نسابك اولا الناس ديالك يضحكوا على خوك؟ وشوفي راه خوك انت يا خوك تقولي خويا خرج وهضر فيا وخلى الناس تهضر فيا والقنوات يهضر، ولكن راه الموت انك تمناي الموت، ماشي تمنايه، ولكن راكو بحال موتوه السيد. واش ما بقاتش فيك الام ديالك اختي رشيده؟ قولي لي واش الام ديالك ما بقاتش فيك؟ راه الفلذة الكبد ديالها، راه الام نتيا ما تبقى فيك الحليله ولادك مثلوا عليهم. ايوا حتى الام ديالك هكذاك، ودوك الوليدات الصغار تاني والزوجة دياله، الوليدات الصغار. راه غير فكرة انك تفقدي احد من الوالدين ديالك، راه العقل ديالك يهرب من البلاصة دياله. حرا عاد نتوما تنوضوا ديروا صدقه، تمثلوا باللي داك الشخص مات. راه عيب وحشومه، هذا راه سميتو الشرك بالله. ما نخليكش في هذا المستوى اختي رشيده. وبالنسبة لعائلة محبوبه، الخوت العزاز، اخوتنا، راه فيديو اللي خرجتو فيه اخر فيديو راه zéro. هنا عبرتوا على المستوى ديالكم وعبرتوا على الضمير ديالكم انه ما كاين ضمير. انا عبرتوا على الرجولة ديالكم، ما كاين رجوله. انا عبرتوا على المستوى المحتوى ديالكم، يعني مات لكم الحوت، ما لقيتو ما ديروا، يعني وليتو غير تخربقوا. انا مول هاد الفكرة بغيت غير شكون هاد مول هاد الفكرة؟ وانتم صوتوا عليها ودرتوها. شكون هاد مول الفكرة اللي عطاها لكم؟ راه عطا الله الافكار، عطا الله الافكار باش انك تنقز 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 وتمشي للموت. شخص حي يرزق معاه مشاكل، ولكن اختي ما تمثليش في الموت، ما نمثلوش انا في الموت، راه عيب وحشومه. راه عنده وليدات وعنده ام وعنده خوت. انتي اختي رشيده من تفكري الاب ديالك كتبغي تحماقي. هو دوك الوليدات الصغار. راه عنده بنيه كبيره، راه كتدخل اليوتيوب كتشوف كلشي. انتي راكي ما وراء الكواليس، انتي ما بايناش ولكن راكي موجودة من وراء الكواليس، راكي انتي راكي حبتي فكرة على ديك المسرحية وديك المهزلة اللي درتوها على الاخ ديالك. اش غنقول لك اختي، راه هاد الفيديو اللي درتوه مؤخرا حطيتوه البارح راه دون المستوى، niveau طايح، عبرتوا على المستوى ديالكم. اختي رشيده، عباد الله عائلات محبوبه، وشوفوا غير les commentaires، واش كاين شي commentaire تما ايجابي في هذاك الفيديو اللي درتو؟ حكوا لكم المشاهدين، حكوا لكم الفلفله في الفم ديالكم، سوكوا لكم بالسودانيه. لا ماشي هاد المستوى. وزيد عليها مرت الصغير اللي سميتها تيتيش تقول له الكيدار ما قال الكيدار. انتي اختي خليك في التيقار، انتي خليك في التيقار، انتي ما كان ما دخلك. هنايا رشيده اختي لوايسك، وزيد عليها نسى لوايسك يبقاو في التيقار. انتيا والزوج ديالك عندكم مشاكل ما بين الاخ ديالك، تواجهي ما بين الاخ ديالك وكذلك هو يعطيكم نتوما عطيوه. اما تدخلي نسى لوايسك وكذلك لوايسك باش يتعاونوا في الاخ ديالك، لا انا ما تبغيهاش الاخ ديالك اختي، ما تبغيهاش الاخ ديالك، راه اللهم هذا منكر. راه بالاخص هذيك المهزلة اللي درتوها، هذيك المسرحية اللي درتوها البارح. ونمشي الام الكبيرة، الام اللي كتسميوها مي، اللي كيسميوها الناس كيعيطوا لها يعني محبة، مي حليمة. امي انا علي الشيطان، هادو الكبار، هادو من العواشر. شوفي ما تسبحي وشوفي ما تستغفري، هادوك ولادك راه يطيحوك في جهنم بهداك الشيء اللي درتوه. هذاك راه كبر من الكبائر، كتدخلوا في حكم الله سبحانه وتعالى. كتدخلوا في حكم الله سبحانه وتعالى. السيد حي يرزق وانتم تموتوا فيه. ايوا انا ما لقيت ما نقول صراحة، انا ما لقيت ما نقول. اللهم هذا منكر عباد الله. تفشوا مع بعضياتكم في شله، انت يخدموا هما يخدموا. اما باش تحطوا الشخص في هذيك الحالة راه لا حول ولا قوة. راه المهم اخوتي العزاز، الذنب كيرجع لرشيده، هي اللي رخصت لهم باش خرجوا بهذيك المهزلة وديك المسرحية اللي اندارت البارح. وان شاء الله الى فيديو اخر بحول الله.